في على أعتاب فخر إن لي ما أرد ثم لا تعجل اخلع لنا عليك فأنت في طوى زينب على تذبي على أعتاب فخر إن لي ما أرد ثم لا تعجل اخلع لنا عليك فأنت في طوى زينب باب إلى الحاجات فاقصد وابتغي ما أطلب فهي الأقرب وادعو بقلب موقن دعواك لن تحجب من أخت عباس عظيم الشأن والأهيب زائرا توكب من سوء أبيها المرتضى من هزم ما أرحب من سوء أبيها المرتضى من هزم ما أرحب لخادم أهل البيت الشعر خليشه وطالع الباب بأمر المصطفى الأنجد لخيبر أرعى سيف إلى الله وطاها وهو لا يغلب وأزيحي بالذبيح همّا بقى بصدري الله عنه يدري من بقى بصدري الله عنه يدري بالضريح زاد نوحي يا أملي وصبري يوم الحساب دخري يوم يا أملي وصبري يوم الحساب لا تحسبن الموت عار في ضحاياها فتنسى تلقاها يوم الحساب آثم والنار تأصلاها أيا يزيد البغي إن طب ذكراها والسقط أحياها والثورة الدم بأرض الخلد أبقاها أسقطت بكلمة عروش أعداءها إذ كان فأحواها أن الدماء تقهر أسياف معناها أن الدماء تقهر أسياف معناها سبحان ربي خالق الأكوان سواها سبحان ربي خالق الأكوان سواها جالت عند أحكام أبناء الغرقان
فصحني غريبا في احتضان دون سائل وصحني بدا مستوحشا مخذول حائل وصحني سيأتيه بجيش حق ثائر سيأتيه حق ثائر وصحني بدا مستوحشا مخذول حائل وصحني غريبا في احتضان دون زائر وصحني يرى في طلعة النور بشائر وصحني سيأتيه بجيش حق ثائر اللهم عجل فرجه وصحني يرى في طلعة النور بشائر وصحني بدا مستوحشا فضول حائر وصحني غريبا في احتضان من دون زائر وصحني يرى في طلعة النور بشائر وصحني سيأتيه بجيش الحق ثائر